تفضل صاحبي، ايش حاجتك؟ خالي لمجد. خالي لمجد؟ هي لمجد، اما خالك منين جبت هذا؟ معناها هذه دار اسيا. اسيا؟ هاي دار اسيا، ملخ شونية كيف طلعت؟ حاجتك عندها؟ والله ماذا بيا نحكي معاها، لهنا هي؟ نجم خويا تكلمها، مش البرا. ها. ندخلك للدار داخل، برا شمس عليك، تعرفها شمس عليك؟ نهي. واه. اوه يا حسرة. يلا اسمعني. ها. انت فما شكون في باله ولا انت جاي يعني؟ قلت لشكون؟ لا لا لا، كان انت قلت لك اللي انا حاجتي بس. طيب bien، اسمعني. ها. ادخل مالا خلينا نعيط لك لازم. لا ما فهمتش علاش يقولوا راه كنت بليد كي كنت صغير والله ما حليك. مش بدك تحكي بالالغاز صاحبي، ما عليك صغير ويا حسرة على شمس عليك. ادخل ادخل، فطرت؟ لا مازال. يا باش نفطرك نفرح بيك يا وحيد. ياسر والله ما نشدك ما نطلعها حومتك وانا عارفك وين تسكن، مناظر نتاع وذن سيد في هكا وقيت تهب على اسيا، يا حياتك قاسية باش نردها لك ولد الحرام.